غنبارطاجي معكم ال H1 وال H7، هاد الضواو هادو اللي واعرين بزاف، مجهدين صراحه. اللي بغى ياخذهم، هاد الضواو مهمين في الطوموبيل. اللي بغى ياخذهم ياخذ هاد les marques اللي بارطاجيت معكم في الفيديو. صراحة كيبدلوا الضواو ديال الطوموبيل بواحد الشكل خيالي. كما كتشوفوا ساهلين بزاف التركاب، انا ركبتهم غير راسي. كيخدموا تقريبا لجميع الطوموبيلات، الاغلبية ديال الطوموبيلات. عندنا H7 كتخدم الكود كيضرب، وعندنا ال H1، ال H1 هما ديال ال phare. شوفوا ال phare كيفاش كيضرب، كما كتشوفوا معنا دابا ال phare، شفتوا كيفاش كيضرب؟ خيالي تبارك الله. شوف كيفاش داير، تبارك الله مجهد. هذا ال phare اللي كتشوفوه كيضرب، والكود راه هو déjà شاعل. بالنسبة للثمن، خديت ال H1 ديال ال phare ب 300 درهم، وال H7 ديال الكود ب 350 درهم.